والله واحد عرفني على الهلال الاحمر، قال عم يشتغلوا شغل مرتب يعني وكذا، فاضطرينا نروح لعندهم ونقول لهم انه الله يرضى عليكم ساووا لنا هالبيت، شوفوا لنا هالبيت. اجوا والله ما قصروا الشباب وشافوا البيت وقالوا انه والله لازم لك انت الشغل هذا، بدك شغلات يعني ترميم وكذا واجوا الله يجزيهم الخير، ترى شغل منيح كثير كمان عم يشتغلوا شغل، ترى شغل جبابره. اسمي محمد غياث العطائي، مواليد 1947، يعني عمري 75 سنة. والله لقيت وضع البيت شغلي سيء لدرجة يعني ما بتنتظر بالمرة. وقت البيت لقيته كله تراب من أول لآخره، ضليت شي شهر عم اشتغل بالتراب لحاله بس شهر. والله الهلال اجوا الله يجزيهم الخير، شو عملوا؟ والله اجوا ركبوا لنا الكهرباء، واجوا ركبوا لنا البلور، كان ما في بلور، كان كله نايلو، يعني كان منظر ما بينتظر والله. قضينا الشتوية صعبة كثير ترى بيني وبينك يعني. فاجينا كمان راسا لبونا، وراسا اجت ورشات واشتغلوا وشغل نظيف كمان عم يشتغلوا، والله شغل يا اخي منيح كثير. يا الله، اتمنى رب العالمين يفرج على هالعباد هاي وترجع كل مين على بيته، يعني يلاقي بيته جاهز من احسن ما يكون، يعني بجهود الشباب الكويسة هاي اللي عم تشتغل الشغل هذا حلو كثير يعني. يعني ايش بدي اقول لك، ما بعرف ترى. الله يعطيهم العافية بجاه النبي ويشدهم توب العافية يا عمي، هذا شغل مرتب، هذا الشغل عم يشتغلوه.